عسلامة، مرحبا بكم في كوجينة اليوم. كوجينة اليوم البرنامج اللي يقترح عليكم كل نهار دبارة سهلة ودبارة جديدة. اليوم معايا الشيف أحلام. الشيف أحلام، شنو أحوالك؟ لاباس. مع بعضنا باش نعملوا deux recettes ساهلين، باش نعملوا سلطة نتاع لسان عصفور هكا. voilà، سلطة لسان عصفور اللي هي يقولوا لها du riz à l'étranger، donc احنا نقولوا لها لسان عصفور، langue d'oiseau aussi. باش نعملوا عندنا بالطبيعة لسان عصفور نتاع وردة. voilà، باش نحطوا فيها شوية طماطم شايحة، باش نحطوا فيها voilà une petite brunoise de سفناريا légèrement blanchie، نطيبوها تشيشه في الماء باش تطرى شوية. باهي. voilà، شوية بسباس. قطع. معناتها راهو légèrement blanchie، باش نعاود، معناتها ناخذوا ماء يغلي مالح ونخليوه طريفات السفناريا دقيقتين ونخرجوهم من الماء، juste يطراو شوية. كهو، نحطوا معاه زاده شوية كبار. شوية ليمون بلدي و بصل احمر. voilà. والبسباس، عندي بسباس. والبسباس aussi باش نحطوه في وسطها، و un petit peu de jus de citron، un petit peu de menthe. شوية نعناع وشوية قارص، هايل ياسر. donc اول حاجة باش نعملها، قلت لي حط لي ماء voilà يغلي باش نطيبوا فيه لسان العصفور وباش نحطوا له الكركم. c'est ça. باش يعطينا لون مزيان. donc بالطبيعة نحطوا له ملح. voilà، نحطوا الملح، خليو الماء يغلي ونطيبوا لسان عصفور كيما نطيبوا مقرونة عاديه، juste نهبطوها قبل بشوية بتكون al dente. OK chef، هذا الماء نتاعك اللي بالكركم صحي وبنين ويعطي لون مزيان. وتوا باش تفسر لنا شنو باش نعملوا اخر معاها؟ l'accompagnement معاها باش نعملوا une roulade de bar. معناتها باش ناخذوا القاروص. قاروص، des filets قاروص. ال filet نتاع القاروص راهو تنجموا تطلبوا للحوات نتاعكم يخرج لكم les filets tout simplement تاع كعبه قاروص. تنجموا تعملوا ال roulade هذايا باي حوت. باي حوت، اي حوت. باش نعملوا معاه une tapenade. اش معناتها tapenade؟ tapenade اللي هي زيتون اكحل، زيتون اكحل، كبار، anchois، ثوم. انا نحط فيها شوية بسباس، ça apporte du goût. بالطبيعة ما نزيدوش ملح parce que الزيتون déjà. déjà ملح، والكبار وال anchois، حتى الحوت ما نملحوهش parce que il va être farci بال tapenade، donc يزينا من الملح. اكهو يزي. هايل. voilà، on va faire الهريسه هذيك. الهريسه هذه زاده باش نحطوا منها شوية في ال tapenade. تحرحر شوية الزيتون. ال tapenade معناها نقولوا احنا راهو tout simplement زيتون اكحل مرحي، باش نرحيوه قلت لي بال anchois، بالثوم، بالكبار، بشوية بسباس شايح، شوية نعناع شايح، باش نزيدوه مغرفه هريسه جوده على البنه وعلى التحرحيره. voilà. وباش نحطوها farcie في وسط. voilà، on va rouler، on va mettre des petits pics هكاك. voilà، نسكروا عليهم ونحطوهم direction في ال four. donc ال tapenade قلت لي. ال tapenade. نحط في ال robot Moulinex نتاعي الزيتون. زيتون، شوية كبار. اي. voilà، شيشة كبار، كل شيء مالح، donc ما نزيدوش نملحو. l'anchois on va باش نخليوه كيما هو، خاطر de toute façon باش يترحى، donc حتى l'arête نخليوه. نخليوه بالشوك نتاعو، بكل شيء. والنعناع، شيشة نعناع. شوية fenouil. حطيت ça y est ال fenouil، حطيت لك البسباس. voilà. est-ce que نزيدوا شوية زيت ولا حاجة؟ لا، خاطر l'olive تو بطبيعتها بسيب. كي باش تدور باش تسيب. par contre on peut mettre un tout petit peu شيشة قارص. شيشة قارص. عصير. voilà، ça va casser un petit peu le côté gras de l'olive. والملح. voilà. باش تنقص شوية من ونعاونوا un petit peu ال robot en même temps en apportant، معناها نزيدوها un petit liquide. c'est bon، حضرت ال tapenade نتاعنا. bol صغير، hop، لازمها تكون شاده روحها مليحة خاطر باش نعملوها هي الحشو نتاع الحوت نتاعنا. الحوتات entre-temps انا باش نحط لسان العصفور يطيب ونخليك انت تفرسي الحوت نتاعك. قلنا لا نملحوه لا حتى شيء. لا. ناخذ كمية. On tartine. نحطوها على الكل معناها. على الكل. باهي. Tartine. الحوت. ومن بعد ندوروا الكعبة. Exactement. دور معاك. دور. Hop. نزلوش عليها باش هيك ما يخرجش. Voilà. Et là, on va en mettre deux par. وين؟ قل لي. Attends, نقول لك كيفاش. لا شد، on va mettre les deux en même temps. هكاك تعمل portion individuelle. كل عبد عنده الحوته نتاعو. Voilà. Exactement. فهمتك. On se met comme ça, justement. نلصقوهم لبعضهم. Voilà. ناخذوا كعبه برك. Hop. هذا ال pic نتاع ال brochette. Cure-dent اللي عندكم في الدار، c'est impossible à trouver la peau. حبيتش؟ دقيقة. Tiens, vas-y, essaye de l'autre côté. Donc j'essaie de l'autre côté. Hop. دخلوا كعبتين حطوهم في ال moule نتاعنا، ال four سخون في 180 درجة، وباش نخليهم لمدة 7 دقائق. هكاك. ما أكثرش. ما أكثرش. خفيفة، donc فيسع فيسع يطيب. Hop. Hop là. Donc direction ال four 7 دقائق، اقل من 7 دقائق، ونتلاقاو فاصل صغير. مازلتوا معنا في كوجينة اليوم. Donc لسان العصفور طيبناه ومن بعد خليناه يبرد على خاطر اليوم باش نستعملوه كسلطه. Donc السلطة نتاعنا متكونه من لسان العصفور، السفناريا اللي قلنا لكم juste blanchie، معناها juste غطسناها دقيقتين في ماء يغلي مالح، البسباس. تكمل لنا ال dressage نتاعك؟ اي. Entre-temps الحوته طابت ولا مازالت؟ مازالت شوي. مازالت شوي، donc نزيدوها دقيقتين الحوته. Donc là ناخذوا لسان عصفور. كيف كيف كان طيبتوا كمية كبيرة من لسان العصفور وبقى لكم بارد، ردوه سلطة، زيدوه شوية خضرة وشوية ليمون، شوية حاجات هكاكا، وردوه سلطة. الطماطم الشايحه نتاعنا بنينه. Un petit peu plus. نحطوا السفناريا. البسباس. كبار. شوية كبار. Oui. وبيدو مالح. لا باش نقصوا شوية الليمون. Donc on taille notre citron. ناخذوا vraiment القشرة نتاعو البرانيه الداخلاني مانيش باش نستعملوه. لا. والقشره زاد البرانيه ماذا بينا نقصوها ظريفة باش هكاكا عندنا كان المطعم وما عندناش معناها مطعم قوي ياسر تاع الليمون. ونحطوا شوية aussi بصل احمر. شوية بصل احمر شوية. Voilà شوية بصل احمر ني. On va tailler également. Voilà. كيف كيف نحاولوا اجود ما نجموا vraiment. اي surtout البصل ني. هو d'ailleurs برشا عباد تقول لي كيفاش اني هو البصل اللي يجي ني، ابن بصل ني هو البصل الاحمر هكا ولا هكاك. بعد عندنا الفلفل البصل الحي voilà الربعي. الربعي زاد كيف كيف هذاك يجي ني بنين. Voilà يذوب presque هذاك، تحط شوية قارص ولا شوية vinaigrette يذوب. Un tout petit peu, on essaie de tailler le plus finement possible. حاولوا vraiment نقصوه. هي في الكل. Voilà. شوية بصل. Voilà. Ça suffit largement. Vraiment pour le goût. الالوان محليهم déjà الالوان نتاعهم. Donc عندنا لسان العصفور، عندنا طماطم الشيحه، عندنا البسباس، عندنا البصل، شوية ليمون، شوية كبار، عصره قارص ولا même pas؟ Oui، عصره قارص. عصيره قارص والنعناع. Oui، non؟ Un petit peu. شوية نعناع شايح ولا نعناع fraîche، كل واحد شنو خير. بعد كل واحد شنو يحط معناها فاح. Mais déjà هكا ما نستحقوا لحد شيء، على خاطر احنا فوحنا الماء déjà نتاع. Voilà، c'est ça. لسان العصفور، طماطم الشيحه déjà مالحه، الكبار مالح، donc وعندنا ال côté fraîche نتاع النعناع، donc عندنا كل شيء. شوف نخليك تكمل ال dressage نتاعك، entre-temps نجيب لك الحوت. ما قلنا روحوا خفيفة فيسع فيسع ما يطيب. Donc les filets نتاعنا طابو. Recette تاع اليوم سهله، كان راتيتو اي حاجة ننصحكم باش تمشيو على ال page Facebook الكوجينه تعاودوا تلقاو ال recette من الاول للجديد. نعملوا dressage نتاعنا توا. نذكركم اللي الشيف احلام جاتنا directement من فرنسا، هي تونسية مولودة في فرنسا وتخدم في فرنسا، تخدم في les grands restaurants، les grands hôtels في باريس، وجاتنا باش تقترح علينا des recettes ساهلين، des recettes تعاودوهم انتم في الدار، تبعثوا لنا تصويره نفرحوا ياسر، تبعثوا لنا زاد اقتراحاتكم انتم نتاع les recettes كيف من هكايا. ريتو كيفاش عاودنا استعملنا، كان عندكم شوية لسان عصفور par exemple طيب تعاودوا تستعملوه. Sinon une recette ساهله برشا اليوم. الحوت شفنا طريقه جديدة باش نطيبوه، شفنا زاده كيف حقنا حطينا شوية زيت من اللوطه، ولا حطيت انت ولا حطيت من الفوق؟ حطيت من الفوق اي باش ما يشدش، باش ما يشدش. هاك علاش مهم ياسر باش نحطوا ال papier cuisson toujours في ال moule. Hop، اش قولكم في التشخشيخه هذيا؟ حوته، هي حوته اما حاطين لها tapenade نتاع زيتون ومن لوطه زدنا لها l'accompagnement نتاعها. J'espère اللي عجبتكم ال recette. Merci beaucoup chef. Merci beaucoup ليكم انتوما. نقترحوا عليكم un yaourt Délice، ياغورتا Délice fraise باش تكملوا بها ال repas نتاعنا يبدا متكامل وبنين. يا جماعة bye bye et à la prochaine.